مرحبا كاكا نزار الورد. مرحبا يا حبيبي يا عطر الورد. كيفك؟ الله شو يخليك، أخبارك؟ انا بخير، انت شو اخبارك؟ حبيبي الحمد لله. يوم الجمعة. ان شاء الله هذه program. جمعه عندي حلقة مع الاستاذ ال coach، وتكون حلقة ان شاء الله مميزه.